هيدي سعلة نفسية، صرخة من قلبك وعقلك، والسبب توتر مكبوت، قلق، حلقة عاطفية مفرغة، وكلام جواتك ما طلع. بتفضلي تسكتي الصوت اللي عم بيقلك عبري. السعلة الناشفة نقد ومواقف ما بقى فيك تتحمليهم من شخص خانقك. أما السعلة الرطبة فتراكمات لأمور خبيتيها وطلعت كرغبة لا واعية لتفرغي كل المكبوت. إذا تجاهلتي هالإشارات النفسية جسم بيكمل الرسالة، والسعلة البسيطة ممكن تتحول لسعال مزمن أو التهاب القصبات الهوائية. الشفاء ببلش بسؤال صادق: شو اللي ما عم تقدري تحكي؟ حرري نفسك، عبري، وخلي كل اللي موجعك يطلع.